بس. أنا بالربح سعد بن سعد، زايد 1949 وساكن هنا في المرجع هنا من بوي وعمي هنا جاو في سنة حوالي 25 20 25 الله أعلم، مدة كبيرة من اللي عندنا. كنا ساكنين هنايا وكنا ساكنين هنا في الأرض هذه، وهذه أرض الدولة، هذه كانت قابة وفيها la gratte، فيها السد الفوق، فيها السواقي، فيها الملاء، وحنا ساكنين فيها. وكي جا الوقت الاستصلاح ذاك وجا الوقت باه نخرجوا كما نقولوا وثائق ولا نخرجوا حاجة، قالوا راها ارض الدولة، راكم سكون فيها وراها الدولة. ما راها الدولة، راها الدولة. ومن بعد جاتنا ناس هنا، كل واحد يقول لنا راني شاري عندي طبه هنا، واحد يقول لنا عندي عقد، واحد يقول شاري على ذاك، واحد يقول شاري، ماناش فاهمين. ندوروا السيد الوالي هنا يجينا للمرجع هنا ويجعل لنا حل. وراه الواد ثاني، الواد مهددنا من قبل الواد ومن ظهر المشاكل تاع الناس اللي جاونا. كل واحد يجيب لك كاغط، واحد يجيب لك يقول لك عندي عقد هنا، واحد يقول لك راني شاري. ما لا وراه عندنا من 77 عندنا في شروعات، من 77 من 77 رانا الان في شروعات. كل مرة يشارعنا واحد ورانا تعبانين شوية، تعبنا. ماذا بينا الدولة والسيد الوالي يدخل يرحم والديه، يشوف لنا حل ولا يشوف لنا حاجة ولا. ورانا عايشين ثاني، سكنه ما كان سكنه والحمد لله، حتى سكنه ما كانش حنا المشاكل متعبتنا، المشاكل حنا المشاكل راهم متعبتنا. حتى الخدمة بروحها ماناش نخدم. انا ما الله قالب كي واحد يخدم ولا حاجة يفشل من هذه المشاكل. ماذا بينا السيد الوالي ربي يحفظه ان شاء الله، والدولة يدخلوا لنا يدير لنا حل ان شاء الله. استنى نشوف.